عملنا انواع كتير من الخبز قبل كده زي خبز الصوف وخبز البابكا. النهارده هنعمل خبز نكهته منه فيه، خبز الثوم والبهارات. خبز طعمه حلو جدا ونكهته او نكهه الثوم موجوده في العجينه نفسها، مش محتاج اي مكونات خزعبليه ولا نوع مخصص من انواع الدقيق. هنعمله بدقيق عادي جدا، وكل شغله هيكون في مراحل التخمير بتاعته. يتقدم في البوفيه، يتقدم للضيوف، يتقدم في اي مناسبه، لو حتى في حفله او عيد ميلاد. اول صنف هيخلص على السفره عندكم هو الخبز ده. ممكن يتاكل مع اي نوع من انواع الصوصات، ممكن كمان يتحشي بحشوات مختلفه. طعمه حلو جدا ومميز جدا وريحته رائعه، هتقلب البيت كله. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مره تشوفوني، انا اسمي ناديه. ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. المكونات بتاعه الخبز بتاعنا بسيطه ومفيش فيها اي حاجه محتاجين ان احنا ننزل نشتريها، ولا حتى هنشتري اي دقيق مخصص. اول حاجه هنجهز الخميره بتاعتنا. هندوب معلقه صغيره من السكر في كوبايه ومعلقتين كبار من الميه الدافيه. بعد كده هنحط عليهم معلقتين صغيرين من الخميره الفوريه وهنقلبهم ونسيبهم على جنب. على بقى ما الخميره تشتغل هنجهز المكونات الجافه بتاعتنا. هنحتاج 3 كوبايات الا ربع من الدقيق، وحطيت عليهم 3/4 معلقه صغيره من الملح، وربع معلقه صغيره من الاوريجانو او الزعتر البري، ومعلقه صغيره من بودره الثوم. الاوريجانو ده هو بهارات ايطاليه، يعني اي بهارات ايطاليه او اي زعتر بري او عندكم في البيت او اي اوريجانو هيمشي. دلوقتي بقى الخميره اشتغلت زي ما انتم شايفين كده وعملت الفوم بتاعها. هنبتدي نشتغل في العجن بتاعنا. هنحط على الخميره معلقتين صغيرين من الزيت، اي نوع زيت، زيت ذره، زيت عباد شمس، اي زيت. وبعد كده هحط المكونات الجافه دي كلها على المكونات السائله بتاعتي وبس. هي دي مكونات العجينه. هنعجن العجينه دي لمده 10 دقايق. مش لازم عجان خالص، ممكن تعجنوا بايديكم، ولكن اهم حاجه انها محتاجه تتعجن لمده 10 دقايق كامله. يعني تظبطوا التايمر كده وانتوا شغالين وتعجنوا لحد لما العجينه يعني تنعم خالص وتبقى قوامها زي ما انتوا شايفين كده. بس عايزاكم تاخدوا بالكم ان العجينه دي اول ما هتمسكوها هتكون مش بتلزق خالص زي ما انتوا شايفين كده. انا لسه بادئه امسكها، هتكون مش بتلزق في ايدي، ولكن لو استمريتوا ان انتوا تمسكوها هتلاقوها بتلزق معاكم. هو ده القوام المظبوط للعجينه. بصوا دلوقتي بتلزق، ولكن اول ما مسكتها ما كانتش بتلزق خالص. يعني مع حراره ايدي هتبتدي تلزق في ايدي. ده القوام اللي انا عايزاه للخبز بتاعي. رشيت السطح بالدقيق واحط عليه العجينه بتاعتي لانها بتلزق طبعا، فمحتاجين ان احنا يعني نعجنها بس دقيقه كده ونلمها بس بالدقيق لانها هتلزق في ايدينا. هلم العجينه، هعجنها لمده دقيقه او دقيقتين، وبعد كده هبعد الدقيق بعيد وابتدي ان انا اقفل العجينه من تحت عن طريق اللف ده. يعني الطريقه دي بتقفل العجينه من تحت، بس اهم حاجه ما يكونش فيه دقيق. وبعد كده هرش زيت او اي نوع من انواع الدهون في طبق واحط فيه العجينه واقلبها كده في الزيت وهغطيها واسيبها تختمر الخمره الاولى لمده ساعه. العجينه دي احنا هنخمرها على 3 مراحل او 3 مرات. حطيتها في الفرن، مش مدفيه ولا حاجه، انا بس مولعه اللمبه، واللمبه اوريدي يعني بتدفي الفرن. وبعد ساعه هتلاقوها تضاعف حجمها وبقى شكلها كده. دلوقتي طبعا هتنزل بسهوله لان احنا دهنين زيت اصلا. وهلم العجينه وابتدي اطلع الهواء منها واعجنها لمده دقيقه فقط. وبعد كده هشيلها واحطها في الطبق تاني واغطيها واسيبها تخمر الخمره التانية لمده 45 دقيقه. هنلمها بنفس الطريقه برضو، بلفها كده على سطح من غير دقيق ولا حاجه واحطها في نفس الطبق، هو اوريدي فيه زيت او فيه دهون، واغطيها واسيبها 45 دقيقه. بعد 45 دقيقة العجينة هتخمر تاني. هنرجع بقى دي اخر مرحلة، ان احنا نبتدي ان احنا نوزن العجينة دي ونقطعها او نكورها. العجينة المفروض انها تتقسم على 16 قطعة، يعني 15 او 16 قطعة. يعني هتكون وزن القطعة الواحدة بما يعادل 40 جرام. طبعا انا قسمت وزنها الكلي على 16 فاداني 40 جرام. مش لازم ميزان خالص، ممكن يعني تلفوها اسطوانه كده وتقسموها ل 15 او 16 قطعه متساويه. اهم حاجه يعني انه القطعه تبقى قريبه من بعضها على قد ما تقدر عشان يبقى شكلها حلو بس في الاخر وتستوي بشكل متساوي. هوزن طبعا كل قطعه لان انا عندي ميزان، اللي ما عندهاش ميزان عادي جدا. وبعد كده هنبتدي ان احنا نكور العجينه بالشكل ده. يعني التكنيك ده ان احنا نلفها كده بس على سطح مفيش فيه عليه اي دقيق علشان تتكور كويس معانا. وبعد كده بحطها على سطح فيه رشه دقيق خفيفه علشان بس ما تلزقش عليه.
كورت ال 16 قطعه كلهم زي ما انتم شايفين، وبعد كده حطيتهم على مكان مرشوش رشة دي خفيفة. هجيب يعني طاسة او صينية صغيرة، مقاس الطاسة دي 20 او 21 سنتي، وهرص الكرات زي ما انتم شايفين كده على شكل وردة جنب بعض كده كلهم لحد لما ارصهم كلهم مع بعض. وبعد كده هغطيها وهدخلها الفرن برضو، بس مش الفرن مش سخن ولا حاجة، واسيبها تخمر لمدة نص ساعة. على ما تخمر هنجهز الدهان الخارجي او الحاجة اللي هندهن بيها السطح بتاع العجينة او بتاع الكرات بتاعتنا او بتاع الخبز بتاعنا. حطيت بضايه وعليها معلقتين صغيرين من الحليب، ولو مش بتحبوا البيض وبتقرفوا منه ممكن تدهنوا بالحليب بس، في ناس بتدهن عسل، في ناس بتدهن نسكافيه. دلوقتي خمرت الخمره الاخيره كده، دي تالت مرحله خلاص خلصت، مش هنخمرها تاني، هندهنها بالبيض وهنحط عليها شويه بقى بهارات كده على الوش. اوريدي هي فيها نكهه الثوم في العجينه لما حطينا جواها بودره الثوم. هديها رشه كده من فوق من الاوريجانو اللي هو الزعتر البري يعني، او اي بهارات ايطاليه، انا باكد على الموضوع ده كل مره، بهارات ايطاليه، اوريجانو، زعتر بري، اي حاجه من الثلاثه دول، ورشه من الملح ورشه من الفلفل الاسود على الوش كده، لانه طبعا الخبز ده غني بالنكهات، فاحنا هنديله رشه حلوه كده من البهارات دي على وشه. وبعد كده هدخلها فرن على درجه حراره 190 لمده تقريبا 25 دقيقه. في نص الوقت هطلعها وهدهنها الفراغات بتاعتها، لما انتفخت كده في الفرن بقى فيه فراغات مش عليها بيض. لو انتوا بتخافوا من حته ان انتوا تطلعوها في النص دي ما تطلعوهاش، مفيش مشكله، هي خطوه يعني اختياريه، لانه لاحظت ان في مشكله في الفرن عندكم او في الافران، فمش لازم تطلعوها، ممكن تخلوها جوه وتكمل جوه، مفيش مشكله. 25 دقيقه لحد لما تاخد لون حلو من فوق. على بقى ما تستوي هنجهز الدهان اللي هندهنه عليها من فوق والصوص بتاعها. هنحتاج حوالي 5 معالق من زيت الزيتون، وعليهم فص ثوم مهروس، وهنحط عليهم شطه او قرن فلفل مهروس. انا هحط بذور الفلفل الاحمر دي بتدي نكهه حلوه جدا. لو مش متوفره هتهرسوا قرن فلفل اخضر او احمر من اللي هو الحامي، او مش حامي لو انتم مش بتحبوها تبقى سبايسي، وهتقلبوهم مع بعض وبس كده. وهو سخن بقى هندهنه بالزيت الغني بالثوم والبهارات، ده هيديله لمعه وهيديله طراوه وهيديله ريحه ونكهه وكل حاجه. بس 10 دقايق كده تهدى وممكن تبتدوا تاكلوها. انا قطعت واحده اصلا وهي لسه سخنه، بصوا سخنه خالص مش عارفه افتحها. شايفين الخبز عامل ازاي من جوه، هش والعرق بتاعه جميل ومظبوط من غير بقى ولا دقيق مخبوزات ولا حاجه، يعني هو التخمير بس نلتزم بيه هيطلع معانا حلو جدا. ده بقى بيتقدم مع اي نوع من انواع الصوصات، يعني عايزين تعملوا مع صوص جبنه، مع صوص رانش، مع الصوص اللي احنا عملناه زي اللي هو صوص زيت الزيتون دوت. ممكن كمان تدهنوه بالزبده من على الوش من فوق بدل زيت الزيتون، وممكن كمان تحطوا في العجينه زبده بدل زيت الخضار العادي او زيت النباتي العادي. وبس كده. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش تجربوا الخبز وتقولي رايكم فيه، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.